السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. آمين. سورة النساء آية number 51. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. फिर से पढ़ें. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. फिर से पढ़ें. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون. फिर से. يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى. ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. ومن
يلعن الله يلعن الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا ताजिदा नहीं तजिदा फिर से पढ़ें फलन फिर से एक एक हर्फ को वाज़ेह करें ज़ेर ज़बर पेश को खास तौर पर जी अम लहुम नसीबुम मिनल मुल्की फ़इज़ा ला युअतूना अन्नास नक़ीरा أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا आवाज कम हो रही है फिर से पढ़ें أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله يحسدون सीन पे क्या है أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة फिर से पढ़ें फक़द وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا وكفى بجهنم سعيرا बिजहन्नमा नहीं करेंगे बिजहन्नमा फिर से इन्नल्लज़ीन कफ़रू बिआयातिना सौफ नुस्लीहिम नारा फिर से
سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها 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 ليذوقوا العذاب كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا फिर से لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله
نعما إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا وأحسن تأويلا ذلك फिर से पढ़े ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك फिर से يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به يريدون أن
يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا أن يضلهم ضلالا بعيدا ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله جاءوك ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا फिर से إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله وما أرسلنا من رسول
ليطاع بإذن الله फिर से हाँ को वाज़ह करें उनमें फिर से ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما واستغفر لهم الرسول पढ़ते जाएंगे तो فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا फिर से पढ़ें ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ويسلموا تسليما ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم
फिर से اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين أنعم عنعمنها أنعم الله फिर से पढ़ें फउलाइका من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين फिर से पढ़ें ध्यान से देखकर फिर से وحسن أولئك رفيقا وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله
ذلك الفضل من الله. ذلك الفضل من الله. ذلك फिर से पढ़ें. ذلك الفضل من الله. وكفى بالله عليما. وكفى بالله عليما. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.